شو هالقهوه هي ولا؟ شو سيدي القهوة مثل ما طلبت. تمرين تاسع، خذ وضع. 2 2 2 2 2 2 2 2 نفس 2 واقفا. عمنا الله يتم علينا وعليك. لك اهلين اهلين وسهلين بعمنا، اهلين بالانسه لانا. 1 2 3 4. شفتك يا جفلي على البيدر طالعة، وخدودك يا عيني الشمس الساطعة، وسألتك يا عيني ليش مفرعة، قالت لي عرقانة وتاشم الهوا. افتح، لا تخشى شيء. روح. ولك عم تعتدي على وحدة أرملة يا ابن الحرام، ما لحدا نازل فيها خبط وقتل قدام العالم. وعلى مين عم تعمل زلمة؟ على حرمة؟ لك هي كمان مرة شاضومة معلاها هالقد قده. يقول ها؟ عفوفة يا عفوفة، انتي أحلى بنوتة، ويلا طلي لقبالي أحسن ما أقتل حالي. لك لا تقتل حالك ولا شيء، لك نهاية ال live. لك سليم، قول شو بدك وروح، لأنه أبوي اليوم عامل استنفارها. لك وأنا أيضا عامل استنفار ومراقب كل حركاته، لا تاكلي هم. كأنه هي الجهة أرياح، حاكم ما بدي حدا يضايقني بنوب. أنا فايت ارتاح شوي. ايه شو عليه؟ لك اهلين بالحمار والله شرفت. خيا مو عشان اشي،